Donc في هذا الفيديو غادي نشوفوا الحساب ديال الكريدي ديال الدار، bon traita شحال غادي تجينا و les intérêts وال principal، لان بزاف الناس كيقولوا واش البنكه كتاخد معانا 50%، 100%، ال double et cetera. واش شحال البنكه كتاخد معانا في ال crédit؟ Donc هنايا غادي نشوفوا حساب en détail باش نشوفوا شنو طاري وشنو كيوقع في الحساب ديال الكريدي ديال الدار ولا ديال الفيلا الا كانت. Donc هنايا الدار اقتصاديه، 250,000 درهم اللي هي 25 مليون. L'intérêt ولا الفائده غادي تكون 5%، ما بين 4.5 و 6%. Donc ناخدو la moyenne هي 5% و la période bien sûr 25 عام، كلشي كيمشي بها، اللي هي 300 شهر باش نخلصو ال crédit. Donc traita الا درنا الحساب غادي نلقاو بان عندنا 1461 درهم. شوفوا عندنا الشهر الاول، الشهر الثاني. ال traita هي ال monthly payment، l'intérêt هي الفائده ديال البنكه، وال principal هو الفلوس اللي كنحطو في الدار. ال remaining balance هي داكشي اللي بقى لينا في كل شهر. كل شهر عندنا فاش كنخلصو ال principal كيتحيد من ال balance، كيتحيد منها ال principal وعاوتاني كنديرو عليها الفائده وهي غاديه حتى كنخلصو كلشي. Donc هنايا كتبقى غاديه هابطه au fur et à mesure، حنايا كنخلصو داكشي كيهبط حتى 25 عام كنخلصو كلشي 0 دولار، 0 درهم. خلصتي الدار ديالك، مبروك عليك الدار. غادي نشوفو 25 عام، خلصتي 25 مليون ديال الدار، هنيئا لك، ديالك الملكية. البنكة شحال دات معاك؟ دات معاك 18 مليون و800 ب5%. Donc نتايا normalement خلصتي 43 مليون و800 في الدار ديال 25 مليون. هذا هو المهم اللي خصنا نعرفو. بالنسبة علاش هاد الشيء هذا؟ بالنسبة l'intérêt، البنكة فاش في الاول ديال الشهر، من الاول ديال الشهر، من الاول ديال الكريدي، البنكة كتبغي تاخد فلوسها هي الاول، عاد ديك الساعة تخلص لك الدار. المهم كتبقى تخلص لك بشوية بشوية، ولكن كتاخد ال morceau الكبير كتاخدو ليها. بحال دابا هنايا عندنا في الشهر الاول عندنا 28 الف ريال، 1400 درهم. 1000 درهم كتمشي l'intérêt، كتمشي للبنكة، و 400 درهم هي اللي كتمشي للدار. ها وكتبقى غاديه هكا، l'intérêt كتر من ال principal، كتبقى غاديه حتى دوز تقريبا 135 شهر. هنايا فاش كتولي ال principal كيولي كتر من l'intérêt في كل traita. ها يعني هنايا ال switch كيولي كيخلصوا لك الدار، يعني 135 شهر اللي هي تقريبا واحد 12 عام ولا 11 عام. هي هذيك تقريبا 11 عام، من 0 حتى 11 عام كتخلص البنكه، ومن 11 عام الفوق ل 25 عام هي فاش كتخلص الدار. Vraiment في ديك الطريطات اللي كتحط ال pourcentage الكبيره كتمشي لل principal و اللي ما تبقى كيمشي للبنكه. Donc هنا الا شفنا من هنا 12 عام، في ال total خلصتي 19000 درهم و700، قول 21 20 مليون. ها في 12 11 عام خلصتي 20 مليون ديال الطريطات من الشهر الاول حتى الشهر 145 اللي هي 11 عام. شحال دات معاك البنكه في هذيك 20 مليون؟ دات معاك 12 مليون ونص، و 7 المليون ونص هي اللي كتمشي لك للدار. يعني donc هذا هو الحساب اللي خصك تعرف. الا شفنا هنايا سميتو ال graphe كيبين لينا traita. اللي هي 1461، كتبقى غادية 25 عام طانان، كتبدا تخلصها كل شهر، ما كاينش ما كيتعاتقوش، خاصك ولا بدا تخلصها كل شهر pendant 25 عام. Les intérêts اللي هما بالحمر في الاول كيكونوا كتار، بحال اللي قلنا كبر من ال principal، وكيبقى غاديين وهابطين، وال principal العكس، كيكون في الاول ناقص بزاف وكيبقى غادي وكيبقى طالع. وفي ال switch ما بينات هذه هي اللي قلنا اللي حسبناها قبيلة في 11 عام تقريبا. هنايا فاش كتولي كتخلص vraiment الدار هنايا، و les intérêts كيبداو يهبطوا، وفي الاخر كتخلص 43 مليون في عوض 25 مليون. دابا حنا الا مشينا شفنا لان خاص en général تحط الفلوس في الاول. بالنسبة لهادي ديال 10 المليون اللي دارت، يعني 10 المليون تساهم معاك الدولة 10 المليون، عندك غادي تبقى لك 15 مليون. هي كدير الدار كدير 25 مليون، كتحط 10 المليون، كتبقى لك 15 المليون اللي كتخلص. يعني الطريطة كتهبط، كتولي غير 876 درهم. ونفس الحساب 876 ولا 16,000 ريال، 12,000 ريال كتمشي l'intérêt، و قول 5000 ريال كتمشي ال principal، وهي غادية بحال هكا. البنكة كتخلص، البنكة ديك 11 عام الاولى كتخلصها مزيان، فهمتي كيفاش؟ و من 11 عام الفوق كتبدا تخلص vraiment الدار ديالك، وفي الاخر هذيك 15 مليون ديال الدار كتخلصها وكتعطي للبنكة، bien sûr خاصها تربح معاك، كتعطيها 11 مليون حلالا، 11 مليون ديال البنكة، حيت سلفات ليك الكريدي ب5%، كتاخد معاك 11 مليون وكتخلص au total كتخلص 26 مليون. donc هنا بالنسبة للسكن الاقتصادي ديال 25 مليون. إلا مشينا الناس مرفحين الأبهة، بغا يشري فيلا ب3 مليون ديال الدرهم، غادي يحط 1 مليون ديال الدرهم، وغادي تبقى ليه 2 المليون ديال الدرهم اللي خصو يخلص ب5% pendant 25 عام، 11,000 درهم اللي غتجي في 1,020,000 ريال، 1,030,000 ريال تقريبا ولا 32,000 ريال، 11,000 درهم و600. من 11,000 درهم و600 l'intérêt غادي ياخد معاك 8000 درهم و300، وال principal 3000 درهم و300. نفس القضية، كتخلص ليهم les intérêts حتى كدوز تقريبا 11 عام. إلا شفنا حنا في 11 عام تقريبا 135 شهر، غادي تكون خلصتي مليون و500 ألف درهم، هي 1.5 مليون ديال الدرهم تقريبا. مليون كيمشي l'intérêt و نص مليون ديال الدرهم كيمشي ولا 600,000 درهم كتمشي ال principal. يعني كياخد معاك الفلوس الصحيحة. هنايا في الاخر ديال 20 عام، 25 عام، كتجيك 2 المليون ديال الدار الفيلا ديالك. شحال خلصتي البنكة؟ 1.5 مليون ديال الدرهم. يعني كتخلص au total 3.5 المليون ديال الدرهم. 1.5 مليون ماشي دابا هادو ديال الضحى ولا ديال السكن الاقتصادي اللي كيدفع واحد 11 مليون ولا هادي. هنا راه 1.5 مليون ديال الدرهم، بزاف ديال الفلوس، ولكن قلال بحال هادو. الأكثرية كياخدو السكن الاقتصادي، كياخدو سكن اقتصادي، ولكن كتار بزاف. داكشي علاش البنكة كتربح مع الناس الضعفاء ومع الناس المرفحين بجوج سواء سواسية. Donc هذا هو الفيديو، بغيت لان ما كنشوفش انايا بزاف ديال الفيديوهات كيهضروا على هادشي، وبزاف الناس كنقول لهم راه كتخلصوا ال double في l'intérêt، كيقول لك لا بزاف. كنخلصوا مثلا شرا دار ب50 مليون، كيقول لك راه كنخلصها 60 ولا غتجيك غير 60 ولا 70 مليون. هادشي ما كاينش، كتخلص تقريبا ال double هذا الا مشيتي ب5%، اما الا مشيتي ب6% حدث ولا حرج. Donc هادشي اللي كاين. الا عجبكم الفيديو ديروا like و subscribe. يلا السلام عليكم.